اللاعبين عقب ضمان التاهل. محمد، النقطة اللي غادي نرجع لها ربما مهمة واللي كنشوفوها كثير في الدوري الوطني. نرجع لقضيه اوناجم، يعني الفرحة ديال اللاعبين هي فرحه مستحقه. محمد كضحك، فرحه مستحقه، ولكن انا كنعرف انك les détails ما كتفلتهمش. يعني لاعب بهذا المستوى سجل هدف، خلع القميص ديالو، اكيد كان توبيخ، ما نقولوش توبيخ ولكن عتاب. يعني هذا درس داخل الدروس الكبيرة اللي قدمها محمد لهاد الوليدات هذا. حيت ملي كيحيدوا كياخذ انذار. انذار. الا كتاخذ انذار، 30 secondes، يمكن 30 ثانية من بعد تقدر تطرد. تقدر تطرد. طلعت الكره مع يدك، غادي يحسبها l'arbitre بلا ما تاع مع يعطيك الثانيه. درتي un tacle، ما بقيتيش دير tacle، ما بقيتي دير، وخديتيه هكاك مجانا. donc انا هضره اللي هضرت بوحدي انا ملي كان بعيد عليا حاجة اخرى، وملي جا عندي تنقول ليه علاش حيدتي؟ قال لي سي محمد ما شعرتش. شنو قلت يا محمد؟ الهضرة بينك؟ لا لا، فراه حكيت في ملي دار انا حدايا، انا بوحدي ما حدايا حد اسمه، تنقول له هو بعيد، انا 60 متر مني. قالت لي حيدتي المايو غتوريني les abdominaux ديال كريستيانو. لا عارف بوحدي بوحدي، ما معيش لعاب انا، mais c'est un gentil garçon. ولكن كان درس الاوناجم ما غيبقى عاقل عليه. غادي يبقى، خصو يبقى عاقل عليه، لان غدا يلعب مع فريق كبير في فريق الوداد، وغادي يمكن ياخذ un avertissement، تجي واحدة اخرى وغادي يخلي فرقته ناقصه. فهذا هذاك اللاعب il est plein de qualités، عنده واحد la qualité reine ديال sportif هو la vitesse، عنده هذيك la vitesse، bon technicien، très réceptif، كيسمع داكشي اللي كتقول ليه، كيسمع وكيعرف يطبقو و efficace. donc c'est quelqu'un اللي وباقي صغير، 21 ولا 22 ans، c'est quelqu'un اللي المستقبل ديالو كله قدامه، à condition que تبقى دابا الحمل عليه هو واش باغي يوصل ولا غادي يقابل les réseaux sociaux. هذه نقطة مهمة، ربما آخر.